Signaleur ديال les opérations de levage ماشي هو ال flagman. كل واحد عنده formation spécifique خاصة به حسب ديك l'option اللي كيدير. واضحه؟ دابا ال flagman هو المسؤول على l'organisation de circulation sur chantier، يعني مسؤول على انه كينظم السير في ال chantier، كي organiser circulation في ال chantier. كيمشي مع ال véhicule ديالو، هاز الفلاغا ديالو وكينظم، يعني كل véhicule عندها ال flagman ديالها، فهم؟ كيقول الطوموبيل حبسي الا كانت شي حاجه، تيعلم الناس، كيحبس الناس. اما signaleur ديال l'opération de levage بوحدو عنده formation spécifique، شكون واضحين؟ ما عنده حتى علاقة بال flagman. كل واحد عنده formation خاصة به. هاد السيد هذا اللي مسؤول على l'opération de levage كيعرف les mesures sécurité en cas l'opération de levage. خصو يعرف ان la distance ديال بين la grue ولا l'aire de levage خصو يكون بعيد على ligne électrique ب 10 متر في الحالات العاديه. الا كانت الحالات اللي محتاجين نقربوا حدا ligne électrique، ما خصناش نقربوا حتى على حساب ال voltage. كان اكثر من 50 الف فولت خصنا نبعدوا على الاقل 5، كان قل من 50 الف فولت خصنا نبعدوا على الاقل 3. مفهوم؟ كي communiquer هو ال grutier، يعني ما عنده حتى شي علاقة بال flagman.